السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. الزلازل والأعاصير والبراكين هي أكبر 3 كوارث طبيعية في العالم يريد الجميع تجنبها، وغالبا ما يكون التعامل مع البراكين أسهل قليلا لأنه على الأقل يمكنك رؤية مكانها والتخطيط وفقا لذلك. لكن على الرغم من كل ما نفهمه عنهم، هناك الكثير من البراكين الغريبة في العالم مع بعض الميزات الغريبة جدا. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 حقائق لا تعرفها عن أغرب البراكين في العالم. 10. شاركانو. كان شاركانو فيلما شائعا ذو ميزانية منخفضة بشكل غير مفهوم عن أسماك القرش في إعصار. لقد كانت سخيفة عن قصد، لكن إذا أرادوا لمسا من الواقع فعليهم اختيار سمك القرش، وهو بركان مليء بأسماك القرش، وهو شيء حقيقي اكتشفه العلماء في عام 2015. يقع بركان كافاتشي على بعد 20 ميلا من ساحل جزر سليمان. إنه أحد أكثر البراكين نشاطا في المحيط، على الرغم من أنه من الواضح أنه لم يكن ثورانا في ذلك الوقت، ومع ذلك فإن الماء حار وحمضي ومليء بالرواسب. إنه ليس نوع المكان الذي تتوقع أن تجد فيه الحياة، وبالتأكيد ليس أسماك القرش. قاموا بتصوير أسماك القرش الحريري ورؤوس المطرقة وهي تسبح في البركان، وكان الباحثون يخططون لوضع علامات على أسماك القرش لمعرفة كيف تتغير عاداتهم عندما ينفجر البركان. وهناك تكهنات بأن أسماك القرش إما تشعر بثوران بركاني وتغادر المنطقة، أو أنها تنفجر ببساطة مع البركان. 9. شهدت نوفاروبتا أقوى ثورة بركانية في القرن العشرين. لم يكن أقوى ثوران بركاني في القرن العشرين هو جبل سانت هيلين أو أي من الانفجارات البركانية الأخرى التي حدثت في الذاكرة الحديثة. يعود تاريخ هذا إلى عام 1912 عندما انفجر بركان ألاسكا المعروف باسم نوفاروبتا. تسهل التكنولوجيا اليوم قياس متى وأين ستحدث الانفجارات الهائلة، فلم يكن هذا هو الحال في عام 1912. بالإضافة إلى أن موقع نوفاروبتا البعيد يعني أن قلة قليلة من الناس لديهم أي فكرة عما يحدث. استغرق الأمر أكثر من ساعة بعد حدوث الثوران للناس في أقرب مركز سكاني رئيسي جونو ألاسكا على بعد حوالي 750 ميلا لملاحظة ذلك. أرسل نوفاروبتا حوالي 7.2 ميل مكعب من المواد في الهواء ثم إلى المناظر الطبيعية المحيطة. بالنسبة لبعض المنظور هو أكثر من أي ثوران بركاني آخر في ألاسكا مجتمعا. كان ب30 مرة أكثر من جبل سانت هيلين. الناس في أقرب جزيرة على بعد 100 ميل غطوا بالرماد لمدة 3 أيام متتالية، وسقط على عمق قدم واحد، وكان ثقيلا بما يكفي لانهيار المباني، ولقد حجب الشمس وجعل التنفس مستحيلا. أي حياة في الخارج لا يمكنها البقاء على قيد الحياة. وسافر الرماد بعيدا لدرجة أنه تم تحديد موقعه في أفريقيا في غضون أسبوعين. 8. فوهة بركان ولاية الماس تم صنعها بواسطة بركان. البركان الذي ساعد في إنشاء كريتر أوف دايموندز ستيت بارك في أركانساس لم يحصل على اسم. في الواقع تم تشكيل الحديقة كجزء من أنبوب بركاني متآكل عمره 95 مليون عام. تم شراء الأرض من قبل مزارع، وفي عام 1906 عندما كان يعمل في الأرض اكتشف الماس في التربة. باع المزارع الأرض لعمال مناجم الماس مقابل 36,000 دولار. ولم تكن كل الأرض مملوكة لنفس الشخص، على الرغم من أنه تم بيع الأرض على مر السنين، واحتدمت المنافسة حول من يمكنه العثور على الماس في مكانه. في النهاية تم فتح بعض الحقول للجمهور، ويمكنك السفر إلى المدينة ودفع رسوم وحفر الأرض بحثا عن الماس الخاص بك.
وبحلول عام 1972 اشترت الدولة جميع الأراضي وحولتها إلى حديقة عامة، ويحافظون على التقليد على قيد الحياة من خلال السماح للزوار بالبحث في الأرض عن الماس، وأي شيء تجده هناك فأنت قادر على الاحتفاظ به. تم تشكيل كل الماس الموجود في الموقع في ذلك البركان القديم قبل أن ينفجر على الأرض، وتم تشكيل أحجار كريمة أخرى في البركان أيضا، ويمكن العثور عليها أيضا في الموقع، ويجد الزوار في المتوسط حوالي 600 ماسة كل عام. 7. بركان ينفجر قربان تيت. هناك جبل بركاني يقع في تنزانيا، وهو ما يمكن القول أنه أحد أغرب البراكين في العالم. إنه البركان الوحيد الذي ينفجر بنشاط مادة تسمى كربوناتيت. تترك معظم البراكين مادة سائبة تتكون من السيليكا، وتتكون الحمم هنا في الغالب من الصوديوم والكالسيوم وثاني أكسيد الكربون. كربونات النطرون من هذا الجبل أبرد بكثير من الحمم البركانية العادية. تبلغ درجة الحرارة حوالي 500 درجة مئوية فقط وقت اندلاع البركان، ولا تسخن بدرجة كافية لتتحول إلى اللون الأحمر. ويمكن أن تزيد درجة حرارة البراكين العادية عن 1250 درجة مئوية. فالحمم البركانية رائعة جدا لدرجة أن شخصا ما نجا مرة واحدة من السقوط فيها. والحمم البركانية التي تنفجر أرق بكثير من الصهارة النموذجية، فبدون السيليكا لجعله سميكا يتدفق مثل الماء تقريبا. لذا فبدلا من تدفق الحمم البطيئة إلى أسفل الجبل فإنها تجري مثل النهر أسرع مما يمكن للإنسان أن يفلت منه. 6. بركان بريكوتين. يوضح شكل البركان نوع المخروط على أي حال كيف يتشكل إلى حد ما. إنها مثل بصرة على سطح الأرض انفجرت عبر القشرة. وبقدر ما يبدو هذا التشبيه غريبا، أظهر بركان بريكوتين هذه الحقيقة جيدا. يقع بريكوتين على بعد حوالي 200 ميل من مكسيكو سيتي، وهو ليس بركانا قديما مثل العديد من البراكين الأخرى. تشكل في عام 1943 أمام المزارع الذي امتلك الأرض التي ظهرت عليها. عانى السكان المحليون من الكثير من النشاط الزلزالي في الأيام التي سبقت ظهور البركان. وفي 20 من فبراير عام 1943 خرج المزارع ليحرق بعض الفرشاة، فرأى صدعا في الأرض وسمع صوتا مثل الرعد. وبدأ الرماد والأنقاض في الارتفاع عن الأرض على بعد عدة أمتار، وتبع ذلك دخان وبخار. وبحلول نهاية اليوم كان ارتفاع البركان 50 مترا، وبحلول نهاية الأسبوع كان هذا الحجم 3 أضعاف. 5. قطع صوت كاراكوتا 3000 ميل. حتى لو لم تشاهد بركانا حقيقيا من قبل، يمكنك تخيل ما يجب أن يكون عليه الحال: قوة الانفجار، عمود الدخان، أنهار الصهارة. لكن ماذا عن الصوت؟ من الصحيح أن نقول أنه سيكون مرتفعا، لكن الحقيقة لا تشبه أي شيء آخر على الأرض. على الأقل كان هذا هو الحال عندما انفجر كاراكاتوا في عام 1883. مات الآلاف من الناس خلال هذا الانفجار، وكان تدفق الحمم البركانية هائلا لدرجة أنه سافر عبر المحيط وضرب الجزر الأخرى القريبة، مما أدى إلى انتشار المزيد من الدمار. وبعد 4 ساعات من الانفجار على بعد 3000 ميل على الجانب الآخر من المحيط الهندي، سمع الناس الانفجار. فقد استغرق الصوت كل هذا الوقت لقطع المسافة، لكن سكان جزيرة رودرغز أفادوا بسماعهم، وبالمثل أبلغ سكان بيرث في استراليا عن الصوت أيضا. 4. يحتوي كاميغوين على براكين أكثر من أي مكان على الأرض. كاميغوين هي جزيرة في الفلبين تشبه الجنة الاستوائية. الغابة المورقة والمناظر الطبيعية الجميلة تصرف الانتباه عن حقيقة أن لا أحد يعيش هناك، وأن قلة من الناس يسافرون هناك أيضا، وذلك بفضل النشاط البركاني للجزيرة. استنادا إلى المساحة المربعة، يوجد عدد أكبر من البراكين في كاميغوين أكثر من أي مكان آخر على الأرض. يوجد أكثر من 20
أمامنا مخروط جمرة، الشكل الكلاسيكي للبركان الذي يتعرف عليه معظمنا في الجزيرة، ويبلغ ارتفاعها أكثر من 100 متر، ولا يحظر الذهاب إلى هناك، ويأتي السياح للغطس والتنزه وحتى تسلق البراكين. ومن المؤكد أنه لا أحد يرغب في العيش لفترة طويلة في مكان به عدد من البراكين أكثر من أي مكان في العالم. 3. سانتياغو ينفجر كل ساعة تقريبا. يعتقد معظمنا أن الانفجار البركاني حدث مهم إلى حد ما. لقد قطعت الأفلام شوطا طويلا لجعلنا نعتقد أن هذه كوارث تدمر تماما كل شيء في طريقها، ويجب أن نشعر بأننا محظوظون لأنها نادرة جدا. لكن ماذا عن سانتياغو بوتو؟ كان هذا البركان الغواتيمالي ينفجر كل ساعة تقريبا على مدار 94 عاما الماضية. إنها فقط لا تتوقف أبدا، ورغم ذلك يعيش 1.2 مليون شخص على بعد عدة أميال من قاعدة البركان. تسد الصهارى البركان ويتراكم الضغط كل ساعة، مما يؤدي إلى انفجاره ثم ينخفض مرة أخرى. ومن النادر أن يصور البركان بقوة كافية لإحداث الكثير من الضرر للمنطقة المحيطة، ولكنه يحدث من وقت لآخر. وقد اعتاد العلماء دراسة سانتياغو بوتو لأنه موثوق جدا في نشاطه، بحيث يتيح لهم الحصول على فكرة أفضل عن كيفية عمل هذه الأشياء. أما بالنسبة للسكان المحليين فهم يأملون فقط أن يكون كل ثوران بركانا خفيفا. 2. البركان الخارق يولوستون. يستقبل منتزه يولوستون حوالي 4 ملايين زائر كل عام. حتى خلال عام 2020 ووباء كوفيد-19 توجه أكثر من 3.8 مليون شخص إلى الحديقة. مناظرها الجميلة ومناظرها الطبيعية الفريدة تجعلها تحظى بشعبية كبيرة. هذا على الرغم من أن حقيقة أن يولوستون ليس فوق بركان فحسب، بل فوق بركان هائل. لم يشهد يولوستون سوى 3 ثورات بركانية مهمة يدركها العلماء، وكان آخرها منذ حوالي 664 ألف عام. ولكن في حالة اندلاعه فإنه سيغطي عدة ولايات في الرماد. فإن البركان الهائل مثل البركان العادي، إلا أنه أقوى بكثير، فعندما ينفجر يكون لديه احتمال أن يكون ثورانا هائلا. ومن أجل أن يتم تصنيفها على أنها ثوران بركاني فائق، يجب أن يقذف البركان ما لا يقل عن 240 ميلا مكعبا من المواد البركانية، وهذا كثير من الصهارة، فيكفي لدفن ولاية تكساس بأكملها تحت 5 أقدام من نار جهنم مشتعلة. حدثت واحدة من أكبر الانفجارات البركانية العملاقة في التاريخ قبل 74 ألف عام، وأدت إلى شتاء عالمي استمر ما يقرب من عقد من الزمان. لذا إذا حدثت هذه الأشياء فهي أخبار سيئة. وبينما يمكن أن يحدث أحدهم في يولوستون، فلا يوجد ما يشير إلى حدوثه، على الأقل ليس في أي وقت قريب. 1. يمكن أن يتناثر الرماد البشري بالقرب من براكين هاواي. لن يرغب معظم الناس أبدا في الاقتراب من البركان، أحياء أو أموات، لكن سكان هاواي يعيشون بالقرب من البراكين منذ أن تشكلت، لذلك اعتادوا على ذلك. ويمكنهم بعد الموت التخلص من بقايا الرماد البشري بعيدا عن الضيوف الآخرين في الحديقة، فالحكومة توافق على ذلك طالما أنهم يتبعون بعض القواعد، كما يطلبون منهم عدم القيام بذلك بطريقة تلفت الانتباه إلى حقيقة أنك تفعل ذلك. ولا يمكن نصر الرماد في فوات حليمة، ولا ينبغي أن يتمكن أحد من التعرف على بقايا الرماد البشري بعد ذلك، وذلك بعد دفع رسوما قدرها 25 دولارا، فيمكنهم تشتيتها في مكان ما بالقرب من البركان بعد ملء التصريح. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.